بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. يخبر سبحانه وتعالى أن عبده سليمان الملك عليه السلام عندما جاءه الهدهد الذي غاب عنه هذه الفترة، وتوعده سليمان بأنه قال: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. قال جل وعلا: فمكث غير بعيد ثم جاء الهدهد ليخبره بهذا الخبر العظيم. قال له: أحط بما لم تحط به، يعني علمت ما لم تعلم، وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء من أبهة الملك وسلطانه ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون الشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. لما جاءوا بهذا وبهذه الخطبة العظيمة وإخبار هديت، عند ذلك تصرف سليمان عليه السلام تصرف الملك الحازم فقال له: سننظر. قال: سننظر أصدقت، يعني في ما خبرك هذا الذي أتيت به أم كنت من الكاذبين. ثم كتب كتابا وقال له: اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم، يعني دعه عندهم، قط عليهم، ثم تولى عنه فانظر ماذا يرجعون، يعني القيه وارجع. يخبر سبحانه وتعالى بأن طبعا مطوي الكلام المعلوم يطوى في القصة، يعني أن الهدهد أخذ الكتاب وألقاه على عرش على كرسي الملكة، وجاءت وجدت كتاب قد ألقي في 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 في, في فراشها في عرشها. قالت يا أيها الملأ، وزراؤها وقادتها وكبار القوم: إني ألقي إلي كتاب كريم. ألقي إلي، وألقي بالبناء المجهوم، قالت لأنها لا تعلم كيف وصل هذا الكتاب إلى مخدعها أو إلى مكانها. كتاب كريم، ووصفت هذا الكتاب بأنه كريم، وذلك وإن كان يحمل ما يحمل من هذا التهديد، لأنه افتتح افتتاحا كريما ببسم الله الرحمن الرحيم، وفيه دعوة كريمة لهؤلاء الناس بأن يدخلوا في دين الله تبارك وتعالى، وأنه من سليمان. قال أنه من سليمان، وإلى أن هذه الملكة يبدو أنه يعني قدرها ويعني بين منزلتها ودعاها إلى الدخول في دين الله تبارك وتعالى. قالت إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان. إنه من سليمان الملك النبي، ويبدو أن طبعا ذكره في كل مكان فتعلم هذا. إن هذا الكتاب افتتح على هذا النحو: بسم الله الرحمن الرحيم. افتتح سليمان كتابه
بسم الله. ومعنى بسم الله يعني هذا بسم الله ابتدائي، بسم الله كتابي هذا بسم الله منطلقي في هذا الأمر وعملي وتبركي بسم الله. الله سبحانه وتعالى يعني الذي لا إله إلا هو، الرحمن الذي وسعت رحمته كل شيء، الرحيم بعباده جل وعلا. فتضمن يعني الافتتاح هذه الأسماء الثلاثة لله تبارك وتعالى: الله، الرحمن، الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. اختصار لبلوغ الهدف: ألا تعلوا علي، لا تعلوا علي. وذلك يتضمن التهديد بأنه رجل قد أوتي قوة وبأس هائل، فلا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين منقادين مذعنين، وإسلام لله تبارك وتعالى، وكذلك إسلام للدخول في السلم والدخول يعني في دين الله تبارك وتعالى، ولا تعارضوا أمر الله تبارك وتعالى، ولا تحاولوا أن يعني تحاربوا وتعاندوا. وأتوني مسلمين. قالت: يا أيها الملأ أفتوني في أمري. وهذا يدل على يعني حكمتها وعقلها الراجح، ومع كفرها إلا أنها يعني امرأة ملكة حكيمة فاستشارت قومها وقالت: يا أيها الملأ أفتوني في أمري. طلبت يعني فتواهم في هذا الأمر الذي يعني نزل وحل بهم، لأن هذا دعوة إلى أن يتنازلوا عما ما هم فيه من العبادة والتراث والشرك، وأن يأتوا مذعنين منقادين إلى ملك يدعوهم إلى الدخول يعني في سلطانه. أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ما كنت لأقطع أمرا، وأقطعه يعني أبت فيه وأحكم فيه حكما حتى تشهدون، حتى تكونوا شاهدين وحاضرين والأمر يعرض عليكم، ثم بعد ذلك يعني تقطع في الأمر. قلنا أن هذا من كمال عقلها وكمال تدبيرها للأمور، وأنها لم تكن مستبدة تستبد بالأمر وتقطع الأمر دون أن تشاور أحدا، بل إنها امرأة حكيمة لا تنفرد بأمر حتى تشاور يعني الملأ من قومها. فأشاروا إليها كذلك بما يعلمونه في أنفسهم، قالوا: نحن أولو قوة، نحن أولو قوة، أهل قوة. أهل لهذه القوة يعني أنهم أهل حرب وأهل ميراث وأهل يعني معاندة، فهم أهل قوة في الحرب، وأولو بأس شديد، أولو أصحاب بأس. البأس شدة حرب، من صبر، من استخدام سلاح، من منازلة عدو. أولو بأس شديد، والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. يعني نحن على استعداد لأن نقاوم ونحارب، هذا تهديد جاءنا بالحرب، ونحن على استعداد أن نقابل هذا التهديد بأن يعني ندخل يعني في معركة مع هذا الذي يهددنا. والأمر إليك، إن رأيت يعني الحرب فنحن جاهزون وهذا استعدادنا، وإن رأيت السلم فالأمر مفوض لك. والأمر إليك يعني أمر الحكم والقرار النهائي بيدك، فانظري ماذا تأمرين. فأنت انظري في الأمر، وبالذي تأمرينه نحن سننفذ ما تختارين لنا من حكم. قالت: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. وتعني أن هذا سليمان ملك، وهؤلاء الملوك من شأنهم وسيرتهم وعاداتهم أنهم إذا دخلوا قرية يعني احتلوا بلد ومدينة وغلبوا أناس أفسدوها، وذلك لأنهم أهل بطش وعلو. ملك يملك الحكم ووراثة، فهذا إذا بطشوا بغيرهم بطشوا يعني جبارين، أفسدوها. وإفسادها بأن خلاص يجعلوا يعني أعزة القوم أذلة، يذل هذا، يضرب هذا، يهين هذا.
وهذا كان شأن الملوك في الأرض. الأمم كانت تغير بعضها على بعض، والقوي يأكل الضعيف. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذل. أعزة أهلها كبراؤهم ووزراؤهم وقادتهم ملوكهم جعلهم أذلة، جعلوهم في الخدمة وبالذل. وكذلك يفعلون. يعني هذه سيرتهم وسنتهم. يعني ظنت أن سليمان إنما واحد من هؤلاء الملوك، وهذا ملك يهدد على هذا النحو ويأمرنا بأن ندخل يعني في حكمه على هذا النحو. ولا شك أنه يعني انظروا إلى الجانب الآخر، أنه إن غلبنا ودخل قريتنا فإن يعني أمرنا سيؤول إلى هذا المآل. ثم قالت: وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. أرادت أن تعطي نفسها مهلة يعني الإذعان والسلم، وأن تصانع هذا الذي ظنته ملك من الملوك، أن تصانعه مصانعة. قالت: وإني مرسلة إليهم بهدية. أرسل لهم بهدية. وهذه الملوك كثير منهم إذا جاءتهم هدية من الآخرين فإنه يرضى بذلك ويفرح بذلك ويستأنس، وبالتالي يعني نسلم يعني من شرهم، يبقوا في أماكنهم ونبقى في أماكننا، ونصانعهم بهذه المصانعة بإعطاء هدية، وتكون هذه الهدية بمثابة يعني الرشوة لهم ليبقوا كما هم. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فانتظر ما الذي سيرجع به يعني المرسلون الذين يرسلون بهذه الهدية. قال جل وعلا: فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. فلما جاء سليمان يعني رسل ملكة سبأ جاءوا محملين بالهدايا إليه، وكأن هذا نوع يد. فسليمان قال أتمدونني بمال، مدد بمال من عندهم. المال كلما يتمول، طبعا الهدية قد تكون من الذهب ومن الفضة ومن الأواني ومن التحف ومن غيرها مما يعني يتحف به الملوك. قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم. ما آتاني الله تبارك وتعالى من الأموال ومن التحف ومن خير مما آتاكم، خير مما أعطاهم دي. بل أنتم بهديتكم تفرحون. بل أنتم يعني هؤلاء ملوك الكفر وملوك الشرك هم الذين يفرحون بمثل يعني هذه يعني الأمور من أمور الدنيا. وأما سليمان إنما هو ملك نبي يحكم بحكم الله تبارك وتعالى وينشر دين الله تبارك وتعالى في الأرض ويطبق أحكام الدين، فهذا همه الدين وليس همه الدنيا التي يجري الملوك إليها. فهو ملك لكنه مسخر يعني في طاعة الرب تبارك وتعالى. وقد كان أبوه داود عليه السلام هو يعني ملك هذه المملكة كلها قبله، وكان لا يأكل إلا من عمل يده. كان ما يأكل من هذا المال، مال الملك، شيء، وإنما يصنع في كل يوم يصنع درع من دروع الحرب ويبيعه. كل يوم يصنع درع كما قال تبارك وتعالى: وألنا له الحديد وعلمناه صنعة لبوس لكم، درع يبيعه. بثلثه يأتي بالخام الحديد الذي يديه، وثلثه يتصدق به، وثلثه ينفقه على نفسه. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وخير الطعام طعام داود كان يأكل من عمل يده. فكان أكله من عمل يده. وهؤلاء ملكهم جعلوه لله تبارك وتعالى، ملكهم إنما هو مسخر الله، وليس فقط لأنهم يعني لأبهة الملك ولزينة الدنيا وزخارفها. قال: بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم. أرجع الهدهد مرة ثانية بخطاب آخر إليهم، خطاب عاد هذا خطاب يعني ليس مجرد دعوة وديته، إنما هو خلاص إما هذا وإما هذا، خطاب تهديد. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
فهنا أرجعهم بأنهم رفضوا دعوته، وبالتالي هو يعني سيوجه الجنود التي لا يستطيعون ردها. ارجع إليهم أي بكتاب آخر فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها. فلنأتينهم بالتأكيد بجنود لا قبل لهم بها، لا قبل لهم بها، لا يستطيعون يعني الصمود أمامها ولا ردها. ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون، ولنخرجنهم منها من أرضهم أذلة حال كونهم ذليلين، وهو حال المهزوم المنكسر، وهم صاغرون. الصاغر هو الحقير الذليل. علم سليمان بعد أن أرسل هذا يعني التهديد الأخير لهم والإبلاغ لهم بأنه مرسل جنوده إليهم بأن هؤلاء خلاص يعني سيسقط في أيديهم وسيأتوا مذعنين للأمر. وهنا يبين الله تبارك وتعالى أيضا أمر من الأمور العظيمة التي مكن فيها سليمان. قال سليمان: يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سليمان وهو في جنوده وملئه قال لهم: يا أيها الملأ، يستشيرهم: أيكم يأتيني بعرشها، من يستطيع أن يأتي بعرش بلقيس إلى هنا؟ كان هذا الكلام يتكلم هو في بيت المقدس، بعرشها من اليمن من سبأ إلى بيت المقدس قبل أن يأتوني مسلمين. قبل ما يأتوني هم مسلمين علم أنهم خلاص هم مذعنون، وسيأتوا بعد هذا التهديد يعني مذعنين للأمر. قال جل وعلا: قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. عفريت هو يعني المتمرد الصغير من يعني من الجن، وهؤلاء من الجن الذين سخروا له. أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك، أنا أستطيع أن أنقل العرش هذا بكرسي الملك وكراسي وجوه القوم وزرائهم والبسط التي تكون من السجاد الفخم والزخارف والزينات، يأتي بها. قال له: أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك، أنقله بهذه يعني بضعة الآلاف من الكيلومترات، ينقله من سبأ من أقصى الجزيرة في اليمن إلى بيت المقدس في فلسطين قبل أن يقوم مقامه. مقام هذا إنما يكون يعني ربما ساعة من الساعات يأتيه بالعرش. قال: أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. وإني عليه يعني على هذا العرش لقوي أمين مؤتمن لا تفقد منه خرزة، آتيك به كله يعني كاملا غير منقوص. عرض هذا العرض على سليمان وقام غيره. قال جل وعلا: قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. قال الذي عنده علم من الكتاب. الذي عنده علم من الكتاب وصف الله تبارك وتعالى هذا القائل بهذه الصفة: الذي عنده علم من الكتاب، ولم يأتي تفصيل لمن هذا الذي عنده علم من الكتاب. هل هو أحد أفراد الجن الذين عندهم علم من الكتاب؟ وأي كتاب يعني هذا الذي عنده علم منه؟ هل هو الكتاب المنزل، التوراة المنزلة وكتب الله تبارك وتعالى، أم علم آخر أو كتاب آخر من كتب الله تبارك وتعالى؟ لم يأتي تحديد لهذا الذي عنده علم من الكتاب، ويبدو أنه يعني فرد من أفراد الجن المؤمنين المؤتمنين الذي عنده علم أكثر من هذا العفريت الصغير الذي يعني يستطيع أن يأتي بالعرش في هذا الوقت. قال الذي عنده علم من الكتاب. طبعا كثير من المفسرين قال الذي عنده علم من الكتاب هو جبرائيل عليه السلام، وبعضهم قال هو يعني سليمان، وكل هذه الأقوال لا دليل عليها، وإنما هذا من الملأ الذين سخروا له ومن الجند الذين سخروا له. هذا نوع من التسخير، لأن الله تبارك وتعالى سخر له يعني هؤلاء الجن يعملون عملا فوق قدرة
يعني الإنس أن يعملوها، كما قال جل وعلا: يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا. قال: ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. فكان لهم قدرات، لا شك أن للجن قدرات غير قدرات البشر، ويبدو أن هذا يعني أحد هؤلاء الجن، والجن متفاوتون، فهذا عفريت يستطيع أن يأتي فيه في ساعة، وهذا رجل منهم عنده علم من الكتاب يستطيع أن يأتي بالعرش في غمضة عين، في لمحة بصر. قال: الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. في غمضة عين، في لمحة البصر أستطيع أن آتي بهذا العرش، وهذا أمر عظيم. هذه تمكن هائل جدا في نقل هذا العرش بوزنه وبحجمه في هذه الآلاف الكيلومترات في لمح البصر. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. قال جل وعلا: فلما رآه مستقرا عنده قال: هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر. فلما رآه، أي رأى سليمان عليه السلام العرش مستقرا عنده في بيت المقدس في لمحة بصر، أتى به هذا الذي عنده علم من الكتاب في لمح البصر. ولما رأى العرش مستقرا عنده قال: هذا من فضل ربي. هذا التمكين والتيسير والتسخير الذي سخره الله تبارك وتعالى له، وهذه القدرة العظيمة عند هؤلاء الجند الذين سخروا لسليمان وأصبحوا في خدمته. قال: هذا من فضل ربي، من إحسانه، ليس بقوتي وعلمي ومعرفتي، وإنما هذا إحسان وتفضل من الله تبارك وتعالى. ثم قال: ليبلوني أشكر أم أكفر. وهذه النعمة للابتلاء، الابتلاء بالشكر، هل يشكر؟ قال: ليبلوني أي ليختبرني، أشكر يعني نعمة الله تبارك وتعالى أم أكفر بهذه النعمة. وشكرها هو أولا نسبتها إلى مسديها وفاعلها الرب سبحانه وتعالى، الإله، فهو المنعم المتفضل بها، وهو الذي سخر هؤلاء لسليمان، وهو الذي أعطاه هذا، فكله من فضله وإحسانه سبحانه وتعالى. الاعتراف بهذا قلبا، وشكر اللسان على ذلك، والقيام بواجب الشكر لله تبارك وتعالى من الصلاة والصوم والعبادة والقنوت للرب تبارك وتعالى. أشكر أم أكفر؟ والكفر هو الظن أن هذا حقه وهذا جدارته وهذا من استحقاقه، ونفي هذا الأمر وجعل هذا أنه من عنده، وعدم نسبة هذا إلى الله تبارك وتعالى، والتبجح بهذا والتكبر بهذا. أم أكفر؟ قال سليمان: ومن شكر فإنما يشكر نفسه. من شكر فإنما يشكر نفسه، وذلك أن جزاء الشكر سيعود عليه، فجزاء هذا الشكر من الله تبارك وتعالى سيعود عليه زيادة من الله تبارك وتعالى وتمكن وفضل من الله. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ومن يشكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. من كفر بالله تبارك وتعالى فإن ربي غني كريم، غني عن هذا العبد الذي كفر به سبحانه وتعالى، وغني عن عباده كلهم، فهو المحمود لذاته سبحانه وتعالى، بذاته كريم. الله تبارك وتعالى هو الغني الكريم سبحانه وتعالى، المتفضل بفضله على عباده، والذي لا يحتاج إلى أحد سبحانه وتعالى. ثم أراد سليمان عليه السلام أن يختبر عقل هذه المرأة التي تصرفت يعني هذا التصرف يعني الحسن، فقال: نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. قال سليمان أي لجنوده: نكروا لها عرشها. نكروه يعني اجعلوه مستنكر بالنسبة له، هو عرشها، لكن نكروه يعني أن يوضع مثلا الكرسي في غير محله، إن شيء يكون في العلو يكون في السفل، إن شيء يكون في السفل يكون في العلو، إنه كذا، إن يتغير شيء من يعني من لون من كذا صبغ آخر، أمر آخر، فيكون هو العرش، ولكنه يحصل فيه
أنواع من التغيير والتبديل بحيث يكون يعني هو ما هو. قال ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. تهتدي إلى عرشها أنها تعرفه تمام، هذه فيختبر عقلها هل هي كانت تعرف هذا العرش تمام ولا هي من الذين لا يهتدون، يعني كانت تعيش في هذه الأبهة وهذه الفخامة وهي لا تعرفها حق المعرفة. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت أي من سبأ، وجاءت يعني بما يجيء به البشر في هذا الوقت من المراكب المعلومة من الخيل والإبل ونحو ذلك، قيل لها أهكذا عرشك، يعني أدخلت على المكان وقيل لها يعني هل عرشك الذي باليمن وتركتيه مثل هذا؟ فنظرت إليه وقالت كأنه هو، يعني كأن هذا العرش هو. طبعا لم يكن في خلدها، لم يدر في ذهنها وفي خلدها أن ينقل عرشها يعني هذه النقلة ويسبقها ليوضع في هذا المكان، فقالت كأنه هو، يعني الناظر إليه والمتحقق فيه كأنه ذلك العرش. وهذا أيضا يعني جوابها يدل على كمال يعني عقلها وحذقها وفطنتها، وأن هذا الذي تراه كأنه هو العرش الذي خلفته خلفها. طبعا أراد سليمان بهذا كذلك أن يبهرها وأن يعلم أن دخولها في الإسلام وفي قوة وفي تحت جناح سليمان ودخولها على هذا النحو سلما إنما كان هو القرار الصائب، إنما هو القرار الصائب، وأنه لم يكن هناك يعني مجال في المعاندة والمحاربة. قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وأوتينا العلم من قبلها، آتاه الله تبارك وتعالى، يعني آتى الله تبارك وتعالى سليمان العلم يعني من بكل الأشياء من قبلها وكنا مسلمين، يعني أن الله تبارك وتعالى فضل سليمان عليها. فهذه المرأة كانت عندها علم وعندها خبرة وعندها كذا، ولكن يعني علم النبي علم الملك سليمان أتم وأكمل من هذا. وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين لله تبارك وتعالى. ففضل بين يعني بعلم الدنيا وعلم الآخرة. قال جل وعلا وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين، يعني صدها عن الدين وعن الإيمان وعن الإسلام ما كانت تعبد من دون الله من هذه يعني الآلهة التي عبدتها من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين، يعني أنها مع كمال عقلها وحذقها وفهمها وفطنتها إلا أنها نشأتها في هؤلاء القوم الكافرين وترعرعها في هؤلاء صدها يعني هذا عن الدين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. وجهز لها سليمان عليه السلام مفاجأة أخرى، وأمر لم يكن كذلك بحسبانها، وهذه المفاجأة نوع من المتاع الدنيوي والزينة والإبداع في البناء والفخامة ما حلمت به ولا رأت مثله. قال جل وعلا قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. ولأن هذه الآية تحتاج إلى مزيد إن شاء الله من يعني التفسير سنرجع هذا إلى الحلقة الآتية بحول الله تبارك وتعالى وقوته. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم.